واش في اخبارك باللي داك الفقيه اللي جبد السحر من دارك يقدر يكون غير نصاب محترف؟ اليك حقيقة ثلاثة خدع كيديروها باش يخلعوك ويديو رزقك. ما تنساوش تشوفوا هاد الفيديو على قناة قصصك على اليوتيوب. إلا بغيتي رابط الحلقة ومقاطع الرقية الشرعية MP3 مسموع في تليفونك، راها سهلة. علق بكلمة قصصك، دير متابعة و j'aime وغتوصلك الروابط في الخاص دابا نيت. اولا، خدعه البيضة المدميه. المشعوذ كيطلب بيضة وكيهرسها كيخرج منها الدم. الحقيقة هو كيكون جاب بيضة ديالو محقونه بملون احمر، وبخفه يد كيبدلها بالبيضه ديالك باش يوهمك باللي السحر في دارك. ثانيا، خدعه الماء اللي كيغلي. كيقول لك الا غلى الماء في التراب راه كاين كنز. السر هو مادة كيميائية الكربيل دافنها في الارض، غير كيقيسها الماء كتطبخ وانت كيسحب لك الجن هو اللي سخنها. ثالثا، خدعه التبدال. كيقول لك جمع الذهب في زيف باش يقرا عليه، وفي لحظة الغفلة كيبدل الزيف ديالك بالزيف عامر غير ورق وجرايد وكهرب بالرزق. ما تيقش في المظاهر، القانون لا يحمي المغفلين. partager للفائده. تنعطيو معلومات فقط باش تحميو راسكم. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. الله ينجيكم. إلا عجبكم هاد الشورت ديروا اعجاب، خليو تعليق ونشروه مع اصحابكم، وما تنساوش تشاركوا معنا القصص ديالكم وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد.